بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. في لقاء اليوم نعرض الحكم الربح من منصة كوتكس. اعتدنا قبل أن نعرض الحكم الشرعي لشركة أو منصة أو تطبيق أن نعرف بها وبطريقة الربح منها، وذلك تطبيقا منا للقاعدة الأصولية القاضية بأن الحكم على الشيء فرع عن تصوره. تعرف منصة كوتكس بنفسها من خلال موقعها الإلكتروني قائلة: كوتكس منصة تداول من مستوى جديد كليا. قام فريقنا بإطلاق المشروع في سنة 2019، إلا أنه نجح في مثل هذا الوقت القصير في ترسيخ اسمه. كل مطور في فريقنا متخصص على أعلى مستوى ويملك سنوات عديدة من الخبرة، بل قضى بعضهم أكثر من 10 سنوات من حياتهم في صقل وتنمية مهاراتهم التطويرية، لتصل خبرة الفريق معا إلى 200 عام. وقد ساعدتنا هذه الخبرة الواسعة في إيجاد أفضل الآليات لإنشاء منصة تداول عصرية ومتطورة. هدفنا هو تمكين الجميع من الاستفادة من فرصهم في تحقيق أهدافهم. لم يكن هدف فريقنا إنشاء منصة تداول أخرى مكررة للمتداولين، بل قمنا بتطوير منصة تداول تكون موجهة لأكبر شريحة ممكنة من المستخدمين، للأشخاص الذين يرغبون حقا في تعلم كيفية استخدام الأدوات المالية المتقدمة وتطوير مهاراتهم المالية. وبالحديث عن الأدوات المالية، توفر كوتكس أكثر من 400 أداة مجانية لكل عميل حتى يتمكن من التداول وجني المال بالطريقة التي يريدها. اختر أي أصل مالي تريده: عروض أسعار العملات، الأسهم، العملات الرئيسية، المعادن والنفط والغاز، بالإضافة إلى أكثر اتجاهات التداول شعبية في الآونة الأخيرة وهي العملات الرقمية. من هذا التعريف يمكننا القول إن منصة كوتكس هي شركة متخصصة في تنظيم الرهانات وتداول عقود الخيارات الثنائية في أسواق مالية مختلفة مثل الفوركس والعملات الرقمية والسلع. فمنصة كوتكس هي منصة حديثة نسبيا، حيث تم تأسيسها كما بينا في التعريف في أواخر سنة 2019. يقع مقر الشركة المالكة لمنصة كوتكس في سانت فينست، وقد نجحت منصة كوتكس في تسلق قائمة أفضل منصات الخيارات الثنائية بسرعة، خصوصا بأمريكا وأوروبا وآسيا، لتقديمها شارات احترافية وسياسة تداول مرنة. هذا هو تعريف الشركة أو المنصة من خلال سواء الموقع الإلكتروني لها أو من خلال الأشخاص. أما عن طرق الإيداع والسحب، فمنصة كوتكس للتداول تدعم بوابات دفع متنوعة تشمل البطاقات المصرفية والبنوك الإلكترونية ومنصات تحويل الأموال، وحتى استخدام العملات الرقمية كوسيلة من وسائل الدفع. يتم فتح حساب التداول على منصة كوتكس باستخدام الدولار الأمريكي، لكن يمكن تغيير عملة الحساب دون دفع رسوم تحويل للعملات. الحد الأدنى للإيداع في منصة كوتكس هو 10 دولار، والحد الأدنى للسحب أيضا 10 دولار أمريكي لمعظم أنظمة الدفع. هذا في حالة الإيداع والسحب العادي، لكن في حالة الإيداع والسحب بالعملات الرقمية يبدأ من 50 دولار أمريكي، وقد يكون أعلى للعملات الأكثر شهرة، العملات الرقمية الأكثر شهرة كالبيتكوين. أما عملية السحب فتستغرق عملية سحب الأرباح في المتوسط من يوم إلى 5 أيام من تاريخ استلام طلب السحب من العميل. والطريقة التي اخترتها للإيداع في الحساب ستكون هي نفسها الطريقة التي تسحب بها الأموال. على سبيل المثال، إن قمت بالإيداع في حسابك عبر نظام الفيزا كارد للدفع، ستقوم بسحب الأموال أيضا عبر نظام الفيزا. أما عن أسواق التداول في المنصة، فمنصة كوتكس تعتبر إحدى المنصات الإلكترونية المتقدمة المتخصصة للتداول بالخيارات الثنائية في الفوركس وعقود الفروقات والعملات الرقمية أو المشفرة. هذا التعريف يكفي في إصدار الحكم الفقهي على المنصة، حيث ذهب عامة العلماء المعاصرين والمجامع الفقهية إلى تحريم التداول في الخيارات الثنائية،
فالشركة أو المنصة كل عملها يعتبر من خلال الخيارات الثنائية. نص على تحريم التداول بالخيارات الثنائية الدكتور علي السالوس أستاذ الفقه والأصول بكلية الشريعة والخبير في الفقه الاقتصادي لمجمع الفقه بمنظمة المؤتمر الإسلامي، والشيخ علي القرداغي الأمين العام للاتحاد العالمي لعلماء المسلمين، والشيخ محمد المختار السلامي مفتي تونس الأسبق، والدكتور وهبة الزحيلي، والدكتور عبد الله بن محمد الطيار، والدكتور صديق الضرير، والدكتور أحمد محي الدين أحمد، والشيخ أحمد الخليل، والشيخ مبارك بن سليمان آل سليمان، والدكتور حسام الدين عفانة. كما صدر قرار من مجمع الفقه الإسلامي التابع لمنظمة المؤتمر الإسلامي بتحريم التداول على الخيارات الثنائية. مثله صدر قرار المجمع الفقه الإسلامي التابع لرابطة العالم الإسلامي ودار الإفتاء الأردنية. وقد بينت في حلقة خاصة على القناة أسباب تحريم الفقهاء للخيارات الثنائية، سأترك رابطها في صندوق الوصف. ثانيا، أن المنصة قائمة على المضاربة كما قلنا في سوق الفوركس، وهي المضاربة في أزواج العملات الأجنبية. وقد ذهب إلى تحريم تداول الفوركس والمنع من الاشتراك فيها دار الإفتاء المصرية ومجمع الفقه الإسلامي الدولي ودائرة الشؤون الإسلامية والعمل الخيري بحكومة دبي ولجنة الإفتاء الأردنية، وذلك لأن التداول في الفوركس مقامرة وليست مضاربة، حيث يتم الرهان على ارتفاع الأسعار وانخفاضها ولا توجد نقود حقيقية، فالعقد في حد ذاته صوري. كذلك لا يتحقق التقابض الواجب شرعا في مبادلة العملات. ثالثا، أن المنصة قائمة على التداول في سوق الفروقات، وقد ذهب إلى تحريم التداول في سوق الفروقات مجمع الفقه الإسلامي ودار الإفتاء المصرية وهيئة كبار العلماء في المملكة العربية السعودية ودائرة الإفتاء العام في سلطنة عمان ودائرة الإفتاء الأردنية. وقد أفردت حلقة كاملة لعرض أسباب تحريم الفقهاء للتداول في عقود الفروقات، سأترك رابطها في صندوق الوصف. كما أن المنصة تعمل في تجارة العملات الرقمية أو المشفرة أو ما يعرف بالكريبتو، وقد ذهب إلى تحريم التعامل بالعملات الرقمية أو المشفرة دار الإفتاء المصرية والهيئة العامة للشؤون الإسلامية والأوقاف بدولة الإمارات. كذلك ذهب إلى تحريم التعامل بالعملات الرقمية دار الإفتاء الفلسطينية ورئاسة المجلس الأعلى للشؤون الدينية التركي. وأفتى بذلك عضو هيئة الفتوى في وزارة الأوقاف الكويتية والعضو البارز والمشارك في موسوعة الفقه الإسلامي الدكتور أحمد الحجي الكردي، وعضو هيئة كبار العلماء في السعودية الشيخ عبد الله المطلق، والأمين العام للاتحاد العالمي لعلماء المسلمين الدكتور علي القرداغي. وقد قدمت أيضا حلقة كاملة على القناة بينت من خلالها لماذا حرم الفقهاء التداول في العملات المشفرة، سأترك رابطها في صندوق الوصف. بناء على ذلك نوصي بالحذر من الاشتراك في منصة كوتكس وغيرها من المنصات والمواقع التي تسير على نهجها والتي تغري الناس بالربح السريع لتنصب عليهم وتتحصل على أموالهم وأموال من يثقون فيهم ويتبعون خطاهم، فلا يجوز الاشتراك بها ولا الدلالة عليها لما تنطوي عليه من مخالفات شرعية. ولا شك أن أفضل الكسب وخير الكسب هو الناتج عن المعاملات الحقيقية والتجارة الحقيقية، وليست من خلال هذه المواقع والمنصات الافتراضية التي تنصب على الناس في نهاية الأمر. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. على خير نترككم في حفظ الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.